واش الخوت فيديو جديد. هاد الفيديو هذا الخوت غنهضروا على داك التطبيق اللي داير ضجه في تيك توك ديال الفلتر اللي تيرد داكشي عضلات بحال هذا، هو بحال هذا. المهم انا نوريكم اخوتي الطريقة ديالو، غير عرفت الطريقة بغيت اخوتي نشاركها معاكم. شحال من واحد تيقلب عليه. المهم اخوتي مرحبا بكم، واللي مازال ما abonné ش الخوت دير شي abonner، وتنشكركم اخوتي على الفيديو اللي فات. المهم اخوت بغينا نوصلوا ل2K اقرب وقت، وعارفكم توصلوني ليها. المهم اخوت نخليوكم مع التطبيق. المهم اخوت هذا هو التطبيق سميتو ToonMe، ها هو هذا اخوتي. المهم اخوت، المهم حنا دابا ندخلوا له باش نوريكم الطريقة اخوت. المهم اخوت تخرج لكم هاد الواجهة هادي، تتبركوا على ديك الزائد الفوقانيه، موراها اخوتي يخرج لكم هادي، كتبركوا على الثانية الفوقانيه بحال هكا اخوتي. كتمشيو لديك ال profil اللي راه هي لتحت، كتختار ال profil اللي بغيتي. المهم حنا اختارينا هادي. موراها اخوتي ها هما طلعوا لك اشهار. المهم اخوت تيمشي الاشهار، ها هما نحيدوا الاشهار اخوت. المهم كتخرج لكم هكا الواجهة، كتقدروا هذيك اللعيبة تيتحمل عندكم، وكتجي مريقله التصويره. احنا نسينوها اخوتي تتريقل. المهم الخوت هكا كتخرج صافي، كتدخلها للكالوري راه هي لتحت مكتوبة صافي اخوتي، كتبركوا عليها. ها انت بحال هكايا كيطلع لكم هكا بلا راه مشات للكالوري نيشان صافي. تدخلوا اخوتي للتطبيق ديال تيك توك، تختاروا التصويره الاولى مع هادي صافي، وهو الفيديو. المهم الخوت هنا غيكون سالا الفيديو، نتمنى يكون عجبكم. ولا كنتي مازال اخويا ما مشاركش، شارك في القناة، تتسنى ما تخسر والو. ولا كان اخويا شي راي عندكم ولا شي حاجة كتبوا لنا في commentaire باش نعرفوا شنو كاين، ولا بغيتوا شي حاجة خلوها لنا في commentaire نديروها الفيديو الجاي نخدموا عليها. ونتمنى اخوتي يكون عجبكم الفيديو، ما نطولش عليكم، يلا تهلاو.